السلام عليكم الغزالات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ توحشتوني؟ باقيين عاقلين عليا؟ انا توحشتكم بزاف. سمحوا لي على ال retard les vidéos. راكم عارفين البنات، ملي كتجيو للمغرب كتكونوا تالفين، وانا كنصور غير بالتليفون حاليا كيديشارجا ليا. واصلا منين جيت البنات راني ما خرجتش، يعني ضروري ملي كنجي للمغرب كندوز واحد المرضى. في اي séjour كنجي للمغرب كنمرض بالحساسيه واحد اليومين ولا 3 ايام في سبيل الله على الاقل، عاد كنولي لاباس. اليوم ان شاء الله يعني صبحنا شوية قنطانين، قلت للوالده يلاه نطلعوا لطنجه في ال train ونتغداو ونمشيو للمرجان نتقداو شي حويجات خاصيننا ونرجعوا بحالنا. انا حاولت نصور لكم بعض المقتطفات، يعني ما كثرتش عليكم la vidéo، ما غاديش تكون طويلة. كنتمنى la vidéo تعجبكم كما العادة، دعموني ب les likes ديالكم. كذلك الا كانت هذه اول مرة مرحبا بكم على القناة. هنايا البنات اللي غيسولوني، هذه المنطقة ديال الغرب، كنوريكم بعض المناظر هكا في الطريق. راكم عارفين المغرب كله زوين، راه خص غير الصحة والسلامة البنات. صافي، المهم غادي نصور معكم كلشي en détail. الا شريت شي حاجة غادي نوريها لكم. وكنشكركم بزاف على les messages اللي كتخليوني، والبنات اللي كيجيو يهضروا معايا في الانستغرام ديالي غادي نخليه لكم هنايا، بيلا فيتا 84. نتلاقاو من بعد. وهنايا بغيت نقدم تحية كبيرة للناس ديال الشمال، بالخصوص الناس ديال طنجه. الناس صراحة في المستوى، وهذا الشيء ما يعني ماشي غير كنقولوا غير هكاك، راني عاشرتهم وسكنت في مدينة طنجه مده طويلة، ليها كتعجبني بزاف. مدينة نقية فيها بلايص هكا زويونين للعائلات، كاين بزاف بلايص في المغرب، mais عندي حب خاص لهاد المدينة هذه. فتحيه خاصة لكم. وكذلك باش ما ننساش المتتبعات ديالي الغاليات في جميع بقاع المغرب، يعني من طنجه للقويره، شكرا بزاف على الدعم ديالكم. كنحييكم وحده وحده، وكنتمنى لكم تحققوا اي حاجة بغيتوها زوينة في حياتكم. كذلك ما ننساش الاخوات من الجزائر، تونس، ليبيا، وجميع الدول العربية اللي كيتابعوني. كذلك الجالية المغربية في كل بقاع العالم، تبارك الله المغربيات متواجدين في اي بلاصة. كنشكركم بزاف وكنقدم لكم حتى نتوما التحية باش حتى شي واحد ما يتقلق مني. انا وعدتكم مرة غادي ندير les dédicaces في les vidéos، فلا كنتم مهتمين خليوها ليا في التعليق ان شاء الله غادي. السلام غزالات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى تكونوا كلكم بالف خير. مرحبا بكم على القناة. اليوم ان شاء الله فيديو جديد. رحنا في طنجه انا وامير وماما، ان شاء الله جينا نبدلوا شوية الجو وغادي نصور لكم ان شاء الله la journée كاملة. بقاو معايا. دابا يلاه وصلنا وجينا باش نتغداو، خرجنا بلا فطور في الصباح، جينا directement ال café Panorama. دابا غادي نشوفوا شنو غادي نتغداو. شنو غتاخدي انت؟ بيتزا. ماما غادي تاخذ بيتزا، امير je pense وكذلك pizza royale، c'est déjà choisi. pizza royale، pizza royale comme les rois. J'ai soif, qu'est-ce que je dis? Oui, boisson fraîche. صافي عندهم اثمنه زوينين. انا كتعجبني هاد القهوة حيت في جنب البحر، sûrement كاينين ما احسن، ولكن كتعجبني الجلسة فيها. الصراحة الجو زوين اليوم والشميشه. لكم شنو خديت انايا، وماما خدات بيتزا aux fruits de mer. و non، امير خدا royal. Royal je pense فيها الطون، فيها beaucoup de trucs، c'est ça، c'est un mélange. وانا خديت بانيني بالدجاج والشامبينيون. الماكلة عندهم نقية دائما، انا كناكل هنايا بحال الاغلبية ديال القهاوي اللي كاينين في طنجه. اللي كيعجبني فيهم كيكونوا اماكن عائلية ومحترمه، يعني تقدروا ديو الوليدات ديالكم، ديو الحباب ديالكم، العائلة ديالكم، كتجلسوا tranquillement. ومن بعد مشينا للمرجان نتقداو. صورت لكم هاد les promotions اللي كاينين في les plateaux بالفراقات. كاينه هذه ب 99 درهم اللي فيها القلب، وهذه اللي كنوريكم ب 109 دراهم، وكاينه شكل اخر ب 129 درهم، وكاينه واحد الشكل رابع. كذلك دايرين دوك الطويجنات transparents ب 13 درهم. المهم كاينه pas mal de promotions. اللي كيعجبوكم هذا النوع ديال الفراقات راهم موجودين في مرجان. يعني الاثمنه جاتني جد مناسبة وكذلك ال qualité ديالهم زوينه. كذلك بغيت نوري الاخوات اللي كيسولوا دائما على الجيلاتين من هذا النوع، راها كاينه كذلك موجودة في مرجان، gélatine alimentaire حلال en feuille، كيدير يمكن شي 25 درهم، ما بقيتش عاقلة على الثمن. La marque فايني اللي marque معروفة بزاف، حنا كنلقاوه بصعوبة في اوروبا والثمن ديالو كيكون طالع بزاف. يعني خديت بعض مستلزمات الحلويات اللي ما كنلقاوش عندنا في اوروبا بكثره. كذلك ضروري كان خصني ناخذ ال flan. قولوا لي البنات واش حتى نتوما عزيز عليكم ال flan ديال المغرب؟ واش كتجيبوه معاكم بحالي؟ صافي كما قلت لكم البنات، جينا اليوم يعني غير باش نفوجوا شوية على الوالدة وتغدينا، مشينا للمرجان ضربنا دويره، سالينا من المرجان تقهوينا تما النيت ورجعنا بحالتنا باش ناخذ ال train ديال 6. وهنايا صورت لكم واحد المقطع الناس ديال الشمال هذه شحال ما دخلوا لطنجه. الصراحة كل عام فاش كنجيو المغرب كنلقاو تغييرات وكنلقاو تحسينات جديده، يعني كيصلحوها وكيخدموها مزيان، ويعني غادا وكتزيد تنقى وغادي وكتزيد تكبر. وبطبيعة الحال شريت بعض الحويجات اللي عجبوني، يعني خديتهم غادي نوريهم لكم، بقاو معايا حتى الاخر ديال la vidéo. يعني parfois مرجان كيكونوا فيه des promotions الصراحة اللي يستاهلوا. صافي كما قلت لكم البنات، جينا اليوم يعني غير باش نفوجوا شوية على الوالدة وتغدينا، مشينا للمرجان ضربنا دويره، سالينا من المرجان تقهوينا تما النيت ورجعنا بحالتنا باش ناخذ ال train ديال 6. وهنايا صورت لكم واحد المقطع الناس ديال الشمال هذه شحال ما دخلوا لطنجه. الصراحة كل عام فاش كنجيو المغرب كنلقاو تغييرات وكنلقاو تحسينات جديده، يعني كيصلحوها وكيخدموها مزيان، ويعني غادا وكتزيد تنقى وغادي وكتزيد تكبر. وبطبيعة الحال شريت بعض الحويجات اللي عجبوني، يعني خديتهم غادي نوريهم لكم، بقاو معايا حتى الاخر ديال la vidéo. يعني parfois مرجان كيكونوا فيه des promotions الصراحة اللي يستاهلوا. بالنسبة للمشتريات البنات ان شاء الله غادي نوريهم لكم في فيديو قادم ان شاء الله. كنتمنى ان الفيديو ديال اليوم تعجبكم وتكون خفيفة على قلوبكم. كنعتذر على la qualité ديال التصوير كما قلت لكم غير بالتليفون، كذلك المونتاج. فكنشكركم على الدعم ديالكم، ما تبخلوش عليا ب like، كتفرح هاد القضية كتفرحني بزاف، كذلك بالتعاليق ديالكم غادي نحاول نجاوبكم. نخليكم مع هاد الصور وكنقول لكم الى الفيديو القادم ان شاء الله.